مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض أكلة كتير طيبة ومفضلة عند الكثير من الناس، واللي هي الششبرك. الششبرك أو مثل ما بيسموها أدنين الشايب، تعددت الروايات اللي بتتحدث عن أصلها. ناس بيقولوا إنها أكلة سورية بامتياز، بس أخذت اسمها من الأتراك، وإنه اسمها الأصلي شجدرك، وخصوصا إنه قطع الششبرك بتشبه بشكلها قبعة العساكر. وناس بيقولوا إنه أصله تركي، وخصوصا إنه في أكلة بتركيا بتشبهها اسمها المانتي. أما الرواية الثالثة فبتقول إنه أصل هالأكلة آسيوي، وإنه الأتراك الرحال هن اللي نقلوها للأناضول وبعدين انتقلت للبلاد العربية. الأهم من هاد كله إنها أكلة طيبة، وخلينا هلأ مع بعض نشوف شو محتاجة من مكونات ومقادير. لتحضير العجينة محتاجين طحين، ملح، فلفل أسود. بالبداية محتاجين كوبين من الطحين، معلقة صغيرة من الملح، ورشة من الفلفل الأسود، وآخر شي 3/4 الكوب من المي. والمي منضيفها بالتدريج حسب نوع الطحين. منبلش نعجن لنحصل على عجينة طرية وناعمة مثل ما شايفين. لاحظوا قوامها كيف طري وما بتلزق بالإيد. هلأ بنتركها ترتاح ومنغطيها ومنروح للمرحلة اللي بعدها. هلأ لتحضير الحشوة محتاجين لحمة مفرومة، كزبرة خضراء، توم، 7 بهارات، وصنوبر. بطنجرة على النار بنحط معلقة كبيرة سمنة ومنضيف عليها اللحمة المفرومة. منضل نقلب فيها لتنشف ميتها، وبعدين منضيف عليها معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من البهارات المشكلة. منحرك كتير منيح. أنا هون استخدمت بحدود 700 جرام من اللحمة المفرومة. بمجرد ما تبرد معنا اللحمة بنحط عليها نص باقة من الكزبرة الخضراء المفرومة، وبحدود راس كامل من الثوم بنهرسه. ولأنه اللحمة بردت بتبقى الكزبرة محافظة على لونها الأخضر الحلو، وبيبقى الثوم محافظ على نكهته القوية، وهذه اللي بدنا اياه. يلي بحب ممكن يضيف الصنوبر بهالمرحلة، بس أنا رح خليه لزين فيه الوش. وهلأ مرحلة التشكيل، لاحظوا كيف عجينتنا طرية ومرتاحة. منبلش نفرد فيها ونمدها بمساعدة الطحين طبعا. بنعملها سماكة رفيعة مثل ما شايفين، يعني ما بدنا نسمكها كتير وما بدنا نرفعها كتير، لأنه ما تنسوا العجين رح ينفش باللبن، فبالتالي ما بدنا ناكل عجين على الحل. وهي حلاوة الششبرك إنها تكون القطع تبعها حباتها صغيرة. وحتى بيقولوا إنه كل ما كانت حبة الششبرك صغيرة كل ما بتكوني دللتي ضيفك وأكرمتيه، لأنه هذا دليل إن أخذت معك وقت أكتر، غير إنه منظرها يعني بالصحن بيكون أرتب. هلا بنقيم كل العجين الزايد ومنباشر بحشي حبات الششبرك. بالبداية ناخد قطعة العجين ومنحاول نحشي على الوش التحتاني، يعني الوش اللي كان من تحت، ومنحط معلقة صغيرة من الحشوة ومنسكرها بهالشكل كأنه عم نعمل سمبوسك. هلأ أطراف العجينة بنعملهم لجهتنا، وبنمسك الطرفين وبنحط واحد على واحد بهالشكل، شايفين؟ واحد على واحد، وبنسكرها ونبرمها. بنعمل لها كنار خفيف من تحت، وهيك بنكون حصلنا على أحلى حبة ششبرك. شوفوا كيف شكلها مثل القبعة فعلا، مسكرة ومرتبة. رح أعمل واحدة تانية على الوش التحتاني مثل ما حكينا. بنحط معلقة من الحشوة، ويعني كونوا كريمين بالحشوة لأنه طيبة تكون معباية، ما بدنا ناكل عجين. والعجينة بتساعدنا بتسكر، شايفين؟ مثل كأنه عم نساوي سمبوسك. منلفها ومنسكر جنب على جنب، ومنعمل لها كنار خفيف بهالشكل. هلأ بنكملهم كلهم لتخلص معنا كل الكمية. وهيك بعد ما خلصوا بنجيب صينية الفرن نخبزهم، وبنحط لها ورقة زبدة وبنصفهم. بنكون محملين الفرن. طلعوا معي البركة بحدود 116 حبة،
بنحطهم بالفرن ليتشمعوا مع تحميرة خفيفة، أنا هيك بحب، وهذا بيرجع لإلكن، يعني بس مجرد يتشمعوا تشميع مشان ما يعجنوا باللبن. في ناس بحطوهم مثل ما هنن يعني باللبن مباشرة. هاي شكلهم بعد ما طلعوا من الفرن، شايفين كيف تحمروا بشهوا. لتحضير اللبن أكيد بدنا لبن، حليب، كريمة سائلة، وآخر شي النشا. بنجيب الطنجرة اللي نطبخ فيها اللبن، أنا هون استخدمت بحدود الكيلو و800 جرام، يعني كيليين. بنفضي اللبن فيها وبنضيف عليها كوب من الحليب وكوب من الكريمة السائلة، طبعا كلهم بحرارة الغرفة، و3 معالق كبار من النشا، ومعلقة صغيرة من الملح. بنحرك كل هالمكونات مع بعض على البارد لحتى تروح كل التكتلات ونحصل على هالملمس الناعم الحريري للبن قبل ما نحطه على النار. هلأ بنحطه على النار وبنضلنا نحرك فيه، ما بنقيم ايدنا عنه ابدا. النار يعني فوق الوسط بشوي، وبانتظار انه يغلي معنا. شوفوا كيف كثافته. انا بعتذر هون لون الضوء مايل على صفار. هلا بانتظار اللبن يغلي، بمجرد ما غلى معنا بنطفي عليه. بنجيب صحن البايركس او صحن التقديم، بنحط فيه حبات الششبرك اللي شويناهم. طبعا فيكن انتو بهالمرحلة تحطوا الششبرك مباشرة على اللبن بس يغلي، وتتركوه يستوي معه يعني من تلت ساعة لنص ساعة، وعلى نار هادية طبعا. بس أنا بحب فورا حطهم بصحن التقديم واسكب عليهم اللبن بهالشكل وحطهم بالفرن. كونوا حميته قبل بوقت، وبتركهم بالفرن بحدود التلت لنص ساعة، وبقلبهم كل فترة لأضمن انه كل حبات الششبرك عم تشرب من اللبن. وشوفوا كيف كل حبة بحبتها مو ملزقين ببعض ابدا. وطبعا بالوقت اللي الصينية بالفرن نحنا بنكون عم نقلي توم وكزبرة. بمجرد ما يطلع الصحن من الفرن بنحط الكزبرة والثوم على الوش، ومن نكت السمنات اللي قلينا فيهم بهالشكل. انا زاد عندي شوي من لحمة الحشوة كمان زينت فيها وش الصحن. واخر شي بنحط شوية صنوبر مقلي مثل ما شايفين، بيزيد الطبق غنى وقرشة وطعمة طيبة طبعا، وهذا اختياري. وطبعا مثل ما قلت لكم فيكم تحطوه بالحشوة بقلب حبات الششبرك، وفيكم بس تكتفوا انكم تحطوا على الوش، وفيكم تستغنوا عنه كمان. هلا اخر شي بنختم برشة من الفلفل الاسود، وهيك بيكون صحننا جاهز، وبنكون حصلنا على اطيب صحن ششبرك ممكن نقدمه لضيوفنا ولاهل بيتنا. شوفوا شو حلو مرتب وبيبيض الوش، عن جد بيزين افخم الصفر. بتقدميه لضيوفك وانتي مبسوطة وحاسة انك عاملة شي حلو ومرتب وشي بيبيض الوش. بتمنى عليكم تجربوه وما تترددوا ابدا. طلعوا كيف الحبات نفخوا، وحجمهم كتير كويس، لا كبار ولا صغار، حجمهم مناسب. ولاحظوا كيف اللبن في مطة مثل الكريمة. هذا كله بفضل الحليب والكريمة اللي ضفناها. يعني حتى تاني يوم عند تسخين دايما اكل اللبن كتير ناس بيشتكوا انه لما بيزيد عندهم لبن اكلة لبن تاني يوم بيلاقوا صعوبة بالتسخين، بيكون اللبن مكتل على بعضه ومنظره عند التقديم ابدا مو حلو. بس لو اتبعتوا هالطريقة صدقوني رح تحصلوا على لبن كريمي ناعم الملمس حتى تاني يوم وكأنكم هلأ طابخينه. وطبعا الكزبرة والثوم بتضفي على اي صنف طعم ولا اروع. عن جد يا ريت فيني انقلكن الريحة اللي طالعة. هي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكن وبتمنى انكم تجربوها
ومبسوطة كتير من كل اللي عم بيطبق الوصفات ويبعت لي الصور. شكرا كتير لدعمكم وتشجيعكم، وبتمنى من اللي عم بيحضرني لأول مرة يشترك بقناتي وما يتردد أبدا، وما تنسوا تدعمونا باللايك وتضغطوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.